يا عزوز، راك تبيع سردين بنص سومه، راك ريبت لنا السوق. يا خويا، انا نبيع كيما نحب يا اخي. هذه تجارة والتجارة شطاره. يا خويا، انا كي نربح 2000 فرنك في الكيلو فيها بركه، هاك معايا. هذه كي تكون في السوق وحدك دير السومه اللي تحبها. احنا فاني رانا نبيعوا في السردين، normalement نتفاهموا على سومه واحدة ورانا ندوروا عزوز. انا ما نتفاهمش خويا، انا نبيع كيما نحب. راك توري لي كيفاش نبيع ولا؟ انا الزوالي ياكل معايا خويا، انا ما ناكلش لحم الناس. صافيك حنا سراقين عزوز. افهمها كيما تحب. افهمها كيما نحب، راني فهمتها كيما حبيت. تخلصها غالية عزوز، باش ديرها في بالك، تخلصها غاليه. نقول لك حاجه، ادي صاحبك وروح، خرجتك تصرا كبيرة انا. راك تعيط عليك، تعيط عليك، حابة تخلط. واش كاين؟ واش كاين؟ واش كاين؟ واش كاين؟ عيط دوك نوريك. حاجه، صح، انا على بيتك. اروح تشوف الاخضر. دوك نوريك، دوك نفرجك، دوك نفرجك. ايا 30000 في كيلو، ايا 30000، ايا 30000 في كيلو، 30000 في كيلو، ايا. عزوز. صح. صار عليك عزوز، نعيط لك ما تقيمنيش. كيفاش نقيمك انا؟ راك تشوف يا خدام. انا نشوف. اسمع، عندي هضره معك. ماشي اليوم، راك تشوف السلعة مازال ما خلصتش. عيط لي غدوه ونقصروا. عزوز، ثلاثة، خمسة. وهكذا السلعة تخلص ولا ما تخلصش؟ راني نستنى فيك برا. آه باطل باطل يا مواطن، آه اللي ما لحقش، آه باطل يا مواطن، آه باطل، آه باطل باطل يا خويا، آه اللي لحق باطل، آه باطل، السردين، الحوت باطل، آه يا كون اختي، نعم، آه يا باطل باطل خويا، آه باطل باطل باطل، آه يا باطل.